حاجبك هنا من شفت حاجب ده اهو. شفتي الرسمه بتيجي منين وترسمي تفرقي هيصي نفسك شفتي الخط فين؟ تبداي من فوق بقى. شفتي عينك بقى بقت لفوق كده حاجه عنك. شوفي من اول اهو هيصي حالك هيصي. اهم حاجه اللاينر في الموضوع، اهم حاجه هي اتبهدل مش مهم، موضه. تعرضي اكتر تكسبي اكتر زي ما بقولك اهو. شفتي حاجب عامل ايه؟ حاجه اخر فل. بعد كده بقى هجيب اللميع اهم حاجه اللميع. تيجي بقى باللميع اهو ابر اهو تدهن